الصاوي. وين جيت؟ والله في البيت. وينهم؟ قلت له عندكم بالقرية حقهم؟ هالقرية دي ولا بيت أنا. أسألك بالله. والله بينا. وهارد رجل ولا كيف؟ لا بسيارة هربية عارف الزوكو 5 براس بالمية تراي. في صالون ولا ايش؟ أيوة في صالون وهم قدروا بول حبوا طن كان يرمون عرض الشارع بعدين وصل الله عند بيت هنا البيت الذي ورا قرية تراي. ونزل هرب شوية وبعدين أولادنا صباحهم اقتحموا لا ما زقموا لا ورا قطع هنا وزقموا كذا إياها قالوا خلاص جبنا أمر بجسنا قتلوا. عارف الزوك صلنا من نفسه رحلة وزوهم راحوا كلهم. والجثة؟ الجثة كزوها خلاص ما دخل الله يعلنوا ذا من جهة التعقية يعني أنا نبع عن مدخل الزين صار. لا حول ولا قوة إلا بالله. خلاص كبروا هاي. يا أخي الله كفان كرامته والله قد سلم نفسه ما في جدته له حرام نافر وعظامه يا القحم. خاف الله. والله العظيم نافر وعظامه في بعضنا الضارة أقول قرني أنا وقرني. الله يلعنهم. كم لحقنا طبعا؟ 87. الله يا أخي الله. لكن ما بس ما أكلت ولا حاجة كلها رصاص. ها؟ كلها رصاص يعني عالي. يعني ما هو خلاص قتل. قتل خلاص يا رجال ما معين ما بس بيننا يلا خطوة. طيب وشوف وين جوعوا ولا يا أخي ولا أحد يسرقهم. الله أنا طيران حلق حول القرية هنا وفي القرية يا أخي طيران بضرب في كل زو يا أخي مشكلة. الآن يعني فارغ الفوضى يا أخي بلادنا. لا حول ولا قوة. الطيران الحين يضرب؟ لا طيران بضرب. لا المستعان. أنت تسمع ولا ما تسمع؟ لا والله لا ولده شوف ولده ينهم من عيال هذي قلت معه؟ ها؟ ينهم من عيال هذي معه؟ مدين على صغير إيش؟ أيوه. وزقمه؟ لا زقمه. الله المستعان يلا خير يا الله. الله يشتري صقر خلاص يعني الأمور الحوضة كلام أقسم بالله. ما إيش بس. يلا نضاف لي.